بشار. انتبه مني وانصحك تروح تخاف COD Mobile فيها زومبي. ترى قدامكم squad، ما اقول لكم انه محترفين، بس انه نعرف كيف نلعب battle royale، نعرف نخطط، نعرف نمشي مع بعض متناغمين. Let's go, let's go.